هل تعلم أن أكثر من 95 دولة خضعت لحوالي 600 عملية إعادة هيكلة للديون خلال الفترة ما بين 1950 و2010 مع 280 عملية إعادة هيكلة في الثمانينيات والتسعينيات؟ فما هو الوضع العام للديون في الدول العربية؟ المنطقة العربية عم تتبع نفس النمط اللي الدول الثانية بالعالم عم تتبعه، فعم بتعاني أكثر من المديونية ومن زيادة المديونية واللي تفاقمت أكثر بعد أزمة كوفيد. حجم الدين العام بالنسبة للناتج المحلي حوالي 50% بالبلدان العربية، وبيوصل لمستويات خطرة وأعلى بدول الدخل المتوسط مثل مصر، الأردن، تونس، وبيقارب 70 ل 100% بمصر وبتونس، وبيتخطى بأشواط هالعتبة بلبنان. وعم بتزيد الاستدانة من الأسواق المالية ومن الخارج، وبتخف حصة الديون الميسورة، والكلفة أعلى من الأسواق الخارجية ومن الأسواق المالية، والموضوع بيصير أكثر تعقيداً في حال صار في معالجة للدين. هل تعلم أن ضائقة الديون تؤدي إلى انكماش اقتصادي بسبب انخفاض الاستهلاك والاستثمار وارتفاع تكاليف التمويل والوصول إلى أسواق رأس المال الدولية وانخفاض الإنتاجية؟ والأهم من ذلك أن الديون لها آثار اجتماعية لأنها تعيق استخدام الموارد العامة في سبيل الإنفاق الاجتماعي، وتزيد عدم المساواة والاستغلال داخل البلدان وفيما بينها. ما هي الآثار الرئيسية للديون في اقتصادات المنطقة؟ وهل يخدم ذلك عملية التنمية؟ عند الوصول لمستويات مرتفعة من نسب الدين العام مع ضعف بمستويات النمو، بيدفع صندوق النقد نحو إجراءات مالية تقشفية، وبيصير موضوع تسديد الديون هو الأولوية عند الحكومات ليحسنوا تصنيفهم ليسمح لهم بالاستدانة مجدداً، فبتدخل الدولة بدوامة الاعتماد على الديون. وهذا بيعني أنه بكثير من الدول بيستمر مسار التقشف لعقود، بيصير الاقتراض مصحوب دائما بالتقشف مثل بالمغرب، تونس ومصر والعراق. وكمان بيعني أنه خدمة الدين بتاخد الأولوية على الإنفاق الاجتماعي، فبتيجي حقوق الدائنين قبل ضمان حقوق الناس الاجتماعية والاقتصادية والأهداف التنموية. وعموما بالمنطقة عنا الدين العام ما خدم عملية التنمية الاقتصادية، بل عزز اقتصادات تتسم بعجوزات، بضعف الإنتاجية، وعزز قطاعات ريعية بتركز الثروة أكثر من أنها بتوزعها مثل بمصر وبحالة لبنان. سلطت الجائحة الضوء على الهشاشة المالية في العالم وكشفت اتجاهات الديون المتدهورة، وشهدت البلدان التي تحمل معظم الديون زيادة في الاقتراض. وبحلول عام 2020 سجلت 108 دول نامية ارتفاعاً في الدين العام، وبالتالي حولت الموارد العامة وقيدت الحيز المالي والسياسي. ما هو وضع الدين في الدول العربية بعد الجائحة؟ لجأوا دول مثل مصر والعراق والأردن وتونس والمغرب لصندوق النقد للاقتراض بعد جائحة كوفيد، وهذا أدى إلى دعم احتياطي الحكومات، بس أصبحت هذه البلدان ملزمة تجاه صندوق النقد. بالعام 2024 رح تزداد نسب الدين العام للناتج المحلي بمعظم هالدول مقارنة بالمستويات قبل الكوفيد، قبل الجائحة، ورح تعلق هالدول كمان بدوامة دين سلبية بالرغم من الترتيب الاستثنائي اللي قدمه صندوق النقد خلال 12 شهر. ما هي التوجيهات الرئيسية التي تقترحينها على المجتمع المدني؟ البلدان العربية المتوسطة الدخل عم تواجه أزمة ديون، والأزمة مش هي بتصير لما بتتخلف الدول عن الدفع، بس إنما بتبلش مع ضغط الدائنين والمؤسسات المالية الدولية على هالدول لمتابعة عملية الدفع بشكل بيضغط على الموارد العامة لدرجة إنه بيصير في مساومة على الحقوق الأساسية للناس. فعلى المجتمع المدني التركيز بأي حل لأزمة الديون على مبدأ أساسي هو إعطاء الأولوية لحقوق الناس الاجتماعية والاقتصادية ولو على حساب تسديد الديون. الوضع الحالي بيستوجب المطالبة والمناصرة على إعادة هيكلة الديون، مش بس لإدارة النقص بالسيولة، بل لمعالجة المشاكل الهيكلية وإزالة الشروط السياسية اللي بترافق أي تمويل واللي ممكن تضر بحقوق الناس الاجتماعية والاقتصادية.
تابعوا التقرير الخاص للباحثة زينة عبلة على موقع الشبكة على ANND.org.